تعالوا نعمل مع بعض صدور الفراخ بتتبيله جديده وشهيه جدا. زي ما انتم شايفين كده شكلها تحفه، والصوص بتاعها ده بقى مع شويه رز كده بالشعريه كده حاجه كده تودينا في حته تانية خالص. تعالوا نشوف مع بعض بقى الكلام الجميل ده عملناه ازاي. اول حاجه بقى هنعملها، هنجيب 3 صدور كده من الفراخ او الكميه اللي احنا حابينها، وهنفتحها كده فتحتين من الجنب ده كده ومن الجنب ده، ونسيب اللي في النص فاضي، بس نفتحها نحاول ان احنا ما نفتحهاش لحد الاخر خالص، يعني نسيب الحته الاخرانيه ما فيهاش بالشكل ده كده. جهزنا بقى الفراخ، نبتدي نجهز بقى التتبيله الجميله بتاعتنا. هنجيب جزرايه مبشوره وهنحط عليها نص بصلايه مفرومه او بصلايه متوسطه مفرومه، وهنبتدي ان احنا بقى نتبلها بالملح. وعندنا هنا بقى بهارات كده، اي نوع بهارات احنا حابينه، بهارات فراخ معلقه كبيره، وعندنا هنا شويه صويا صوص كده معلقه كبيره. تتبيله بقى مش طبيعيه حلوه جدا. الصويا صوص ده بقى البطل في الوصفه دي، هيدينا بقى الطعم واللون والنكهه اللي احنا حابين. عندنا بقى كمان شويه خل، شويه خل حلوين كده عشان يسووا لنا الفراخ. كمان بقى شويه ميه عشان يمشوا بقى الحاجات دي كده مع بعض، ونبتدي بقى نقلب الحاجات الحلوه الجميله دي. شايفين بقى الصويا صوص اديتها لون حلو ازاي، والبهارات عايزه اقول لكم التتبيله ريحتها فظيعه حلوه جدا. هنقلبها بقى كده كويس، وبعدين هنجيب بقى بالمعلقه كده ونبتدي ان احنا نحط في الفتحات اللي احنا فتحناها من الفراخ التتبيله الفظيعه اللي احنا عملناها في الخلطه الحلوه دي بالشكل ده كده. نحط بقى فيها كلها بالشكل ده، نملاها، وهنبتدي بقى نجيب الصينيه الجميله بتاعتنا ونحط الفراخ الحلوه بتاعتنا بقى فيها كده بالشكل ده. ندخلها بقى كده جوه كل التتبيله، ما نخليش اي حاجه بره بالشكل ده كده. وهنحط بقى بقيه الخليط بقى اللي فاضل معانا في الصينيه كده من تحت بالشكل ده، وهندخلها بقى الفرن على درجه حراره 180 لحد ما تستوي معانا خالص. شايفين شكلها حلو ازاي؟ تعالوا نشوف بقى شكلها بعد ما تستوي. كل الحاجات دي بقى هتدبل وهتقل بقى وهتبقى شكلها جميل. تعالوا اوريكم بقى شكلها. وطلعت الفراخ الجميله بتاعتنا من الفرن، شايفين شكلها حلو ازاي؟ شايفين بقى الصوص اللي نازل منها بقى كمان مع شويه رز بقى ابيض ولا رز بالشعريه، حاجه بقى كده تحفه. شايفين شكلها جوسي كده من جوه وجميله ومستويه بقى خالص. بجد جربوها هتعجبكم جدا بجد، بالهنا والشفا. شكرا ليكم، سلام عليكم.